لازم يصدر ديوان مثل ما المتنبي اصدر ديوان. وين ديوان الشعري؟ ما شفنا ديوان. المتنبي شاعر، انا فنان. ايه، لازم تصدر كتاب. انا فنان صانع فنانين، يعني مسبقا ذكرت صناديق سود فنانين انا صنعتهم بصراحه، والشيء بالشيء. منو صنعت؟ يعرف رائد. منو؟ ذكرتها مسبقا. ذكر اسماء قوية هيك. كلهم انت صانعهم. مساهم بصناعة اسمائهم. لكن من صنع ابو شاهين؟ هذا السؤال الجوهري. ابو شاهين صنع الوقت الاعوج. امشي امشي التصريح. نعم، المبدع يخلق من رحم المعاناة فعلا. نعم، احسنت. الوقت الاعوج والبيئة اللي ابو شاهين طلع من عندها كانت بيئة جدا قاسية ناصر. انا طلعت من بيئة قاسية وموتت قلبي وموتت مشاعري واحاسيسي، وقمت ابدع على مود اطلع.